السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله هنكمل في شابتر الميكانيكال فنتيليشن. هتكون هذا الفيديو الثاني لشابتر الميكانيكال فنتيليشن. وقفنا عند المود اوف ميكانيكال فنتيليشن. مود قلنا هي الطريقة التي أريد أن تعمل بها الماكينة أو الجهاز أو الفنتيليشن على المريض. هي الواي ذات الماشين فنتيليت ذا بيشنت. تمام، هي بتحدد هاو ماتش كم المريض ويل بارتيسيبيت، ممكن يشارك في ايش؟ في التنفس. هاي اللي انا بحددها من المود هذا. طبعا كل مود بيختلف حسب كمية مشاركة التنفس وتعب التنفس على المريض. عندنا تو مود، عندنا يلي هنا there are major two مود. عندنا volume مود وعندنا pressure مود. عندنا pressure مود ناخدهم واحدة عشان تفهموهم. نيجي على الفوليوم مودز. الفوليوم مود يعني مود له علاقة في الفوليوم، في كمية حجم الهواء داخل اللنج، يعني بوقف النفس عند حجم اللنج. له علاقة في الفوليوم، في الكمية. تمام، في الحجم. قال لي أول مود من الفوليوم مود هذا كله بوزيتيف بريشر. أول فوليوم من الفوليوم مود هو بسموه كنترولد مانداتوري. controlled mandatory mechanical ventilation. سيبوكم من mechanical ventilation، هو controlled mandatory ventilation بسموه CMV. C اختصار لكنترولد، M اللي هو المانداتوري، V الفنتيليشن. ايش يعني controlled mandatory ventilation؟ كنترول يتحكم، فقال لك controlled في الماضي يعني متحكم به، controlled. تمام. mandatory يعني إجباري. ventilation تهوية إجبارية متحكم فيها. تهوية إجبارية إيش؟ متحكم فيها. تمام. controlled mandatory ventilation هو CMV. في بقول عن الكنترول، بقول كنترول بقول continuous. بدل كنترول بقولوا كنت حسب الكتب، في كتب بتقول لك continuous mandatory ventilation، في بيقول لك ايش؟ controlled mandatory ventilation. تمام. mandatory إجباري، لما أنت تشوف في الامتحان كلمة mandatory إجباري يعني هذا الجهاز بيجبر المريض يتنفس غصب عنه، والمريض بيساهمش ولا بشوية نفس. يعني كل اعتماد، كل بما أنه mandatory يعني إجباري، اعتماد كله على الجهاز. خلاص، اعتماد كله على الجهاز. هو السي ام في، سي كنترولد مانداتوري فنتيليشن. احفظوها انتوا اسلكوا سي ام في كنترولد مانداتوري فنتيليشن. قال لي بريسيت ريت اند تايدال فوليوم. هذا الجهاز انا بحدد بريسيت يعني مسبقا. انا ايش بحدد الجهاز هذا؟ بحدد اللي هو الريت كم نفس الدقيقه، والتايدال فوليوم حجم الهواء. يعني انا بقول لك والله بدي في الدقيقه 16 نفس، وبقول له كل نفس يكون فيه تايدال فوليوم 500 ملي. ففي السي ام في بحدد اللي هو الريسبيراتوري ريت، وبحدد التايدال فوليوم. طبعا بما انه فوليوم يعني التايدال، بما انه فوليوم هذا كله الفوليوم مود، اذا التايدال فوليوم كونستانت ثابت، لكن البريشر ايش؟ متغير، نفس ما قلنا قبل شوي. يقول لي هنا no patient interaction with ventilator. مهمة جدا جدا جدا، واللي فاهم مانداتوري يعني فاهم هاي الجملة. no patient ممنوع المريض interaction يتفاعل، ممنوع المريض يساهم ولو بربع نفس، ممنوع. no patient interaction في المانداتوري هذا المريض لا يساهم في التنفس. اعتماد كلي على الجهاز. اعتماد كلي على مين؟ على الجهاز. طبعا كان بيقول لك ممنوع يكون صاحي المريض، لانه بيصير تعاكس مع الجهاز، لازم يضل انا ايش؟ يعني هذا تقريبا زي اللي بيستخدموه في العمليات. تمام. قال لي بقول لك هذا complete cylinder of complex muscle relax، بعطوه muscle relax or patient يعني مريض بكون يا في كوما او بعطوه muscle relax زي وين؟ في العمليات. فلازم يكون المريض هذا ايش؟ لازم يكون نايم. له ادفانتج ديس ادفانتج، لكل مود هنلاقي ادفانتج ديس ادفانتج. الادفانتج هذا المود اللي هو الفوليوم مود اللي هو بيحكي عن السي ام في. قال لك الادفانتج له rest muscle from respiration، بريح العضلات من التنفس، يعني reduce work of breathing. لما انا بتنفس بتعبوا عضلات الصدر عندي، فلما انا احطه على سي ام في بيرتاح لحاله الجهاز، بدخلها الاكسجين بيطلع لحاله، بتعبش مين؟ بتعبش المصل اوف تشيست، بتعبوش. تمام، ما بيتعبوا نهائيا. تمام، فبريحهم. هذا الادفانتج له. فانت شفت مانداتوري يعني واحد بريحك، واحد بده يريحك.
فبريح مين؟ المصل في التنفس. 2 assured minute ventilation or peak pressure. assured بكون متأكد، بتتأكد انت من اشي اسمه minute ventilation يعني كم نفس الدقيقة، والبيك او برشر يعني ذروة اللي هو الضغط او النفس، او انه المريض بتنفس بشكل كامل 100%. هذه يعني من اللي هي الادفانتج له. هي من الادفانتج له، يعني قلنا زي ما هو هذا الادفانتج للمريض هذا. اول شيء احنا حددنا التنفس الريسبيراتوري ريت، حددنا التايدال فوليوم، تمام، حددنا التايدال فوليوم. هذا الجهاز طبعا يستخدم في البدايه، يعني بنستخدمه اول حاجه. ليش؟ لانه اول ما احنا نحطه على مكان الفنتيليشن بيكون تعبان اصلا. احنا لولا انه المريض تعبان ما حطناه مكان الفنتيليشن، فطبيعي اول ما تحط المريض على مكان الفنتيليشن تستخدم له مود زي هيك اجباري زي السي ام في، فيستخدم غالبا في البدايه للمرضى الأضعاف أو التابعين أو في الأنستيزيا في التخدير بيستخدموه. هذا من الأدفانتج له، لأنه بريح العضلات وبتتأكد من المينت فنتيليشن والبيك بريشر. أما الديس أدفانتج له إنه البيشنت كانت انيشيت بريث، المريض ما بيقدرش يتنفس لحاله، تمام، وبتعمل كسر لللنج. لما انت اللنج نايمه ولحالها بيجيها اكسجين وبيطلع منها هواء وبيدخل هواء، بيعمل كسر لللنج، اللنج بتكسر. فهذا عيبه انه المريض كانت لا يمكن انه انيشيش يبدا تنفس او يساهم في التنفس، هذا عيب له. 2 awake patient tend to buck the ventilator those require sedation and neuromuscular blocker. يعني المريض بيحاول لو صاحب ايش يدفعها، يرفضها، دفع بك انه يدفعها، لذلك بيحتاج لسيديشن منيم او مصل ريلاكسنت، انه مصل ريلاكس انه يدخل العضلات عنده انه المريض ما يصحاش. فهذا عيب، انه المريض مش هيتحمل ويصحى يشيله، فبيدفع انه بك يشيله. او فبالتالي السي ام في بما انه اجباري ما بيتنفسش يجهزه بنفسه، فهذا يتطلب ايش؟ مصل ريلاكس او سيديشن او تنويم. هذا هو الجهاز. لما انت تشوف الامتحان بيجي في الامتحان طلعوا علي، طلع هيك، هاي شهيق زفير، الفراغ بين الاثنين ثابت، شهيق زفير ثابت، طلعوا فوق كله ثابت، معدل بين الاثنين ثابت ثابت. فطبيعي الآن بدي أتنفس مرة بيزيد الشهيق، مرة بيقل الشهيق، مرة الزفير بيزيد، مرة بيقل الزفير. فهذا لما تشوفون انتوا الرسمة ثابتة 100% اعرفوا انه هذا سي ام في، جهاز تنفس صناعي، فيشي نيجاتيف برشر، فيشي اي مساهمة من المريض. المريض هنا لو انت لقيت مثلا هنا طالع فوق ونازل، في طالع هنا صغيرة هيك، فهم في تنفس من المريض. لكن هذا كله ثابت وكبير هيك، فهذا كله على الجهاز، اونلي جهاز. المريض مش راح يساعد في التنفس، بيعتمد اعتماد كله على الجهاز. فبالمختصر السي ام في كنترول مانداتوري فنتيليشن، هذا بسموه ذا كنترول بريث، الجهاز الذي يتحكم بالمريض. المريض ياخذ التنفس بشكل اجباري، الجهاز مش راح يخلي المريض لا يزود نفس ولا يقلل نفس، تمام، وبظهر لي مخطط لكل نفس، بسموه تريجر. هذا تريجر مخطط لكل نفس، هي مخطط لكل نفس بيظهر لي، تمام، وبياخذ كل الكميه المحدده كلها. انا حددت له 500 مللي في النفس، بياخذ 500 مللي، تمام. هذا من مميزات وعيوب اللي هو مكان الفوليوم مود اللي هي سي ام في. ايضا له عيب كمان مش مكتوب هنا في الكتاب، هايبر فنتيليشن، انه انا مريض معطي 18 نفس الدقيقه وكل نفس 500، ممكن هذا يكون زياده عن حاجه المريض وادخله في شيء اسمه هايبر فنتيليشن، يعني زي تضيفوه عندكم. نيجي على المود الثاني من الفوليوم اللي هو الاي سي، بسموه اسيستنس كنترول، اسيست كنترول مود اللي هو الاي سي. احنا لما اخذناها اعتبرنا في ايام اللي اخذتها انا في الجامعه، اعتبرنا انه الاي سي والسي ام في واحد، تمام. لكن هنا بنعتبرهم يعني كل واحد بمود لحاله. فالاي سي بسموه اسيست، كنت اسمه اسيست يعني مساعد، كنترول تحكم مساعد. ايش هذا شغله؟ تمام، هنا قلنا اجباري، هنا بقول لك مساعد. فنتليتور بروفايد بيشنت وذ بريست للفوليوم، معروف بحط له بريست للفوليوم وبريست ريت نفس اللي قبله، هو نفس الشيء الاثنين. قال هي مهم، بيشنت مي انيشيت ا بريث اون هيز اون، هنا ممكن المريض يتفاعل، في تفاعل المريض، ممكن يتنفس ايش، يبدا يشعل. فميزه اسمه اسيست كنترول، صح بيتحكم في المريض، لكن ايش، اسيست بيساعده،
فبما انه اسمه اسيست كنترول، انتوا كلمه اسيست مساعد، فبالتالي ممكن البيشنت المريض initiate يساعد في البريث او يبدا التنفس، تمام. but the ventilator assist، لكن الجهاز بيساعده by delivering a specific target، انه الجهاز بيوصل كميه target volume معينه للمريض. a client can initiate breath that are delivered at preset volume، يعني انه يساعد المريض في البريست فوليوم. بقول لي client can breathe at a high rate، ممكن يتنفس من ريت عالي than the preset number، يعني هذا ميزته. انا حطيته مثلا، انا حطيته هنا قال لك كام فوليوم، حطيته انا على 700 فوليوم، 700 ملي في النفس، و12 يعني التنفس عند النفس 11 وصل 400، بكمل الجهاز ل 700، يعني قال لك انه المريض يتنفس تمام. انا حاطه على 12 نفس في الدقيقه، الريت 12 والفوليوم 700، تمام. لكن لما المريض صعب في التنفس، تنفس المريض عند 11 وصل 400، فبتلاقي الجهاز نفسه في النفس 12 بيخليه بيكمل لل 700. هذا هي يسموه، هذا هي الاسيستنت كنترول، تمام. انا محدد له 400 ملي 700، هو اخذ 400، الجهاز بيكمله على 700. فاحنا حددنا ممكن ما يقدر يتنفس زياده عن التنفس اللي احنا حطيناه، انه الريت تبعه انا حاطه 12، يتنفس اكثر من اللي حطيناه من النمبر اوف بريث. قال لي total respiratory rate is determined by number of spontaneous inspiration initiated by patient plus the number of breaths set on the ventilator. يعني انا حاط الجهاز على 12 نفس في الدقيقه، تمام. لقيت المريض طلع لي انا الفيجر هاي اللي قلنا عنها ضصم عمال، لقيتها مش 12، لقيتها 15. كيف بدي اجمعها انا؟ بقول والله احسب لي النفس اللي انا حاطه على الجهاز زائد النفس اللي المريض تنفسه، ف 12 جاي من الجهاز و3 جاي من وين؟ 3 جايين من المريض. فقال لك انه توتال، فقال لي انا ارجع فوق، الكلاينت ممكن يتنفس ريت معدل تنفس اعلى من اللي احنا حاطينه. احنا حطينا 12، ممكن يتنفس 15. قال لي توتال ريسبيراتوري ريت، معدل التنفس كله، كيف بدي احسبه انا احدده؟ نمبر اوف، بجمع انا السبونتينيوس بريثنج اللي بديناه من خلال بهجة المريض بلس زائد نمبر اوف بريث سيت فنتيليشن، بجمع المريض تنفسه زائد اللي الجزء طريه. فيك انا بحسب التوتال ريسبيريشن او التوتال ريت على الاي سي. الاي سي اسيستنت كنترول، صح بتحكم لكن مساعد، انا مجبر اقيسها 100 ملي، تمام. لكن لو اخذ هو اخذ 12 15 نفس، ممكن يعني يصير تجاوز في الريت، اوكي. لكن في السي ام في الكنترول مانداتوري فنتيليشن، هذاك اجباري خلص، لا بيساعد لا بنفس ولا بفوليوم. اضيف انا 12 نفس مع 500 ملي، خلاص لا بيزيد ولا بيقل، تمام. هذه ميزه مهمه جدا. فالسي ام في المريض بيشاركش، لكن الاي سي ممكن المريض ايش يشارك ويعدل، مهمه جدا. الادفانتج للاي سي هنا اوفن يوز initiation مود اوفن، يعني غالبا بستخدم في البدايه في بدايه التنفس when patient is too weak، لو المريض يكون ضعيف to perform the work of breathing when emergency from anesthesia، يعني لما مساعده بالتنفس، لما المريض تعبان من التنفس ممكن هذا يساعده. الديس ادفانتج له هي الهايبر، هذه الهايبر فنتيليشن. عفوا انا غلطت هناك، عشان انا اقول لك في الكتاب تبعي محطوط الاي سي والسي ام في نفس الحاجه، فهناك احفظ انه السي ام في لحال، لكن عيب اللي هو الاس سي الاي سي هي الهايبر فنتيليشن، لانه انا حاطه 500 ملي على 12 نفس، المريض زود سوى 15 نفس، فممكن يدخل في هايبر فنتيليشن. فمهمه جدا من ديس ادفانتج للاي سي، تمام، هي الهايبر فنتيليشن. هذا اهم، يعني عيبها اهم من ميزتها، تمام. هايبر فنتيليشن في اللي هي الاي سي. خلصنا السي ام في كنترول مانداتوري فنتيليشن، خلصنا الاي سي. نعدي على المود الثالث اللي هو مين بيسموه اي ام في. اي ام في اللي هي انترميتنت متقطع، مانداتوري اجباري، فنتيليشن تهويه. اللي فاهم مستوعب، احنا قلنا مانداتوري اجباري، لكن قال لك انترميتنت متقطع، صح اجباري، لكن انا زي الاب احيانا بكون ابنه شديد واحيانا لا، فهيك يعني ايش متقطع، اجباري متقطع. هنا المريض قال لي ايش؟ قال لي الاي ام في انترميتنت مانداتوري فنتيليشن الشو بتاكد انه البيشنت بيست نمبر اوف ميكانيكال بريثنج، حطيناه على بيست اللي هو ريت اوف بيست فوليوم، مع ايضا الفوليوم اللي حطيناه to take breath at his own rate and volume between mandatory interval، يعني المريض بصير يتنفس بين نفسين، يسلق نفس. يعني قال لك كان
لازم يوصل للفوليوم اللي احنا حددناه. متقطع انترميتنت بقول لك خذ قد ما بدك باي طريقه، وقد ما بدك فوليوم، وقد ما بدك الجهاز 700. اذا ما تتنفس ل 200 بكمل 700 خلص، بيقل على قد اللي هو ريت 12 ممكن هو يتنفس 15. هذا تقريبا بيشبه الاي سي، يعني انه انت حتنعطي الفوليوم كذا، لكن اذا اقل من اللي اخذوه ممكن الجهاز ايش يعوضه. فقال لك انه هذا المريض تمام، انه بتاكد انه البريست نمبر للريت وللفوليوم انه اخذها المريض at his own rate تبعه and volume بالنفس تبعه اللي هو اخذه، بين كل نفس ونفس ممكن ياخذ نفس المريض. client breathes spontaneous at any tidal volume، المريض بياخذ نفس ارادي بين اي tidal volume between mechanical breath، يعني الجهاز اعطاه نفس وبده يبدا النفس الثاني، هو بين نفسين باخذ نفس المريض، يعني باخذ نفس. طبعا ملوش فوليوم محدد لانه هذا طبعا ذاتي، تمام. لكن اذا ايش هو بكمل الفوليوم اللي احنا حطيناه، يعني كلام مش اشي كتير يعني نقول عنه. هذا اللي هو الاي ام في، الاي ام في intermittent mandatory ventilation، اللي هو هذا ايش بسموه المتقطع intermittent mandatory ventilation. انه مهم المريض بياخذ نفس وقت ايش any total volume بين اي total بين البريثنج. قال لك الديس ادفانتج له انه هنا تشانس فور بريث ستيكينج، تكدس. ستيكينج يعني تكدس، يعني نفس الجهاز مع نفس المريض بيعملوا تكدس. تكدس هو ستيكينج. قال therefore بالتالي care الرعاية should be taken so to set high pressure limit probability to reduce risk of paratrauma، وأيضا ممكن الضغط يعلى فممكن خايفين يصير معه paratrauma. ممكن يصير ضبط شغل الالفيولاي تكدس، يعني ممكن الالفيولاي تنفجر لما تلاقي الجهاز بينفس والجمهور بتنفس، مشكلة هنا. فقال لي هنا يعني اشياء لسه يعني عامة سيبونا منها. فعيب اللي هو الاي ام في intermittent mandatory ventilation، عيبه انه ممكن يعمل لك ستيكينج تكدس وممكن يدخل في بارت. النوع الرابع من الفوليوم مود هو synchronized intermittent mandatory ventilation، الاس اي ام في. هنا قلنا اي ام في صح؟ هذا اصلا الاي ام في انا ما اخذتوش في الجامعه، لكن انا اخذته الاس اي ام في synchronized intermittent mandatory ventilation. هذا قال لك هو افضل شيء يعتبر. قال لي بريست للفوليوم وبريست ريت مينيمم باك اب ثابته، اند الفريكشن الاف اي او 2 كميه الاكسجين هي كلها تكون ثابته. فقال لك كان انه ثابته القاعده اللي بقدر انا اقل شيء تنفسها 15 و700 ملي، هذا المانداتوري صح. هو قال لي سينكرونايز متزامن، تمام. انت مثل متقطع مانداتوري اجباري، يعني تنفس المريض يوقف الجهاز بيعطي فرصه. ايش يعني هذه حلوه جدا. ايش يعني اس اي ام في؟ سينكرونايز متزامن، انت متى متقطع مانداتوري اجباري فنتيجن تهويه. قال لك عند تنفس المريض الجهاز بيوقف، بيعطي فرصه للمريض انه يتنفس، على عكس الاي ام في. الاي ام في لا، المريض بيسلك نفس بين تنفس الجهاز. لكن الاس اي ام في سينكرونايز، هذا الجهاز متزامن مع المريض. يعني كيف؟ زي مثلا انا واخوي بنصرف على البيت، يوم ما انا اصرف هو بيصرفش، يوم ما هو يجيب اكل للبيت انا بجيبش، صح؟ وهذا الجهاز الاس اي ام في لما المريض بتنفس الجهاز، لما المريض بتنفس الجهاز بتنفسش. هذا الاس اي ام في. قال لك سينكرونايز انترميتر مانداتوري فنتيليشن. المريض سبونتينيوس وجاز على الميكانيك هذا متزامن، يعني قال لك هذا افضل شيء هو الكومون، هذا لانه بيعطي فرصه للمريض، تمام. بيعطي فرصه للمريض. بحط انا ريفليكشن او 2 مينيمم ريت على اقل شيء عشان امنع هذا، وليس ادنى احكي شيء عن فريكشن اكسجين، هذا كميه الاكسجين بالضبط اللي هو الفريكشن اكسجين، تركيز الاكسجين. فاحنا بنحاول ما نخلوش عالي، يعني مش هاي ريت، نخليه على لو ريت او مينيمم ريت. هنا اقول لك انه لازم يكمل، يعني انا حاط له على 12 نفس 700 مللي لازم يكملهم. فاحنا بنحاول نقول له يا وليد تنفس، اذا تنفس المريض هي يتنفس، ما تنفسش جاز بتنفس عنه. يقول لك additional spontaneous breath at tidal volume and rate determined by patient، يعني بالاضافه انه بتنفس المريض شغلات انا حددت له على الجهاز، يتنفس 15 في الدقيقه و500 مللي. فانا الجهاز بطلع عليه، اذا ما اعطاني 15 و500 مللي هيعطاني، ما اعطانيش انا بدي اكمل عنه، المهم يوصل للي انا حطيته.
تمام. فهيك عشان قلنا سميناه سينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، اجباري ولكن متزامن مع المريض، بيخلي المريض يتنفس. قال لي between the ventilator delivered breath، اثناء بوصل الجهاز لمريض التنفس the patient is able to breathe spontaneously، المريض قادر يتنفس لحاله at his own total volume، قد ما بده بياخد and rate with no assistance from ventilator، بدون اي مساعده، الجهاز بيساعدوش، الجهاز بيعطيه فرصه انه يتنفس، اذا تنفس هيتنفس، ما تنفس بتنفس عنه. however مع ذلك هو unlike AC mode، هو على عكس ال AC، هنا قلنا assist control، تمام، بيساعد شوية، كيف بتحكم فيه لكن بيساعد. قال لك any breath taking above set rate are spontaneous breathing taken through the ventilator cryout. يعني قال لك هناك الاي سي صح، نرجع للاي سي عشان نفهم ايش بيحكي الاي سي. وين الاي سي؟ هاي الاي سي في المريض بيتنفس لحاله بيساعد، ممكن المريض يزود على، انا حاطط 12 يصير 15، لكن هنا لا، في الاي اس ام في لا، انا حاطط له 15 بده يتنفس 15، بس الفرق وين؟ انه 15 هي جاي من المريض ولا من الجهاز ولا من الاثنين؟ فانا محدد له انه ياخد فقط 15 ما يزيد عنهم. هذا هو على عكس الاي سي ممكن يزيد عن الريت، لكن هنا لا بيزيدش، اللي انا اعطيته اياه هو اللي بده ياخده، هو اللي بده ياخده. طيب ننزل هنا، قال لك الفنتليتور بريث ار سينكرونايز وذ بيشنت سبونس بريثنج نو، يعني فيش تعارض بين الاثنين، يعني هذا متزامن مع بعض، يا بتنفس يا بتنفس. هاي مهمة جدا جملة used to wean the patient from mechanical ventilation، يستخدم في الوين او يسموه ويننج في الفطام، يعني في العلاج. يعني لما انا مريض كان اول شيء انا حاطه على سي ام في تنفس اجباري على الجهاز، حسيت بده يشفى المريض، بنقله على شيء اسمه SIMV، بشوف انا بخلي المريض يتنفس، اذا المريض تنفس هي يتنفس، ما تنفسش الجهاز يتنفس عنه، فيستخدم هذا SIMV في الويننج في الفطام، في الفطام. يعني الادفانتج له انه بيتر بيشنت فنتليتور انتر اكشن، بصير في تساعد من المريض، والمريض بتنفس يعني بيتحسن، وايش بيصير الرئه كويسه، بيصير الرئه كويسه، وهو متزامن متجانس مع رئه المريض. less hemodynamic effect، اقل هيمودايناميك، فيش عنده شينكينج، فيش تكدس في اللنج، لانه في الاي سي تلاقي هل بتنفس هل بتنفس راحت اللنج، في الاي ام في نفس الحاجه، ايش بتلاقي المريض بتنفس بين النفس لحاله، لكن هنا لا فيش تكدس. يعني قلنا قبل شويه من عيب الاي ام في بصير تكدس، بصير تكدس لللنج. وين الاي ام في؟ مش لاقيين هاي الاي ام في، فهي الاسيستنس، هي الاي ام في من عيبها قلنا هان انه في تكدس، ايش ستيكينج، لكن الاس اي ام في فيش ستيكينج فيش تكدس. اما الديس ادفانتج له انه هاي وورك اوف بريثنج ذان سي ام في اور بي سي، يعني بتعب اللنج. يعني السي ام في بس الجسم بتنفس، المي بتنفسش، والبي سي تمام. ايش البي سي؟ هاي البي سي ما اخذناهاش. المهم انه قال لك يعني افضل من المين، يعني بتاعب اللنج اكثر، يعني higher work breathing than CMV، لانه هنا في السي ام في بس الجسم بتنفس، المريض مرتاح، لكن هنا لا، المريض بتنفس. فقال لك انا البرشر سبورت بتعمل بريثنج كلام يعني عام، فانه عيبها بتتعب اللنج اكثر من السي ام في او من ايش البي سي. خلصنا الفوليوم مود اللي هم قلنا مين، نرجعهم من اول صفحه عشان تفهموا. هاي الفوليوم مود هم 4. سي ام في كنترول مانداتوري فنتيليشن، هذا اجباري، التنفس كله على الجهاز، استبدال ريبليس، لازم يكون المريض نايم او معطينا مخدر منوم. اما الاي سي اللي هو اسيستنت كنترول، هذا مساعد، تمام، مساعد، لكن قلنا عيبه ممكن يدخل في هايبر فنتيليشن. اما الاي ام في الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن عيبه انه في تكدس للرئه ستيكينج. اما الاس اي ام في هو افضل واحد ويستخدم في الفطام، سينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، زي هذا ولكن في سينكرونايز متزامن. هذا مش متزامن، هذا بتلاقي المي بتنفس والجهاز بتنفس مع بعض، فالرئه بتخرب، تكدس بيصير ايش مشكله في اللنج، تكدس في الرئه. لكن هذا السينكرونايز يا المي بتنفس يا الجهاز بتنفس متزامنين مع بعض، في اتفاق بينهم. هذول انواع الفوليوم مود، سي ام في، اي سي، اي ام في، واس اي ام في. نيجي للبرشر مود، هم ايضا 4 انواع
4 أنواع، بي سي، بي اس في، وخمسة حتى، والسباب والبيب والباي باب والباي باب. هذا احنا خليهم حتى لحالهم، فيديو لحالهم ممكن يكون أفضل. لو حطينا الفوليوم مود لحال والبرشر مود لحال بكون يمكن أفضل. خلينا نخليهم لحال. يعطيكم العافية.